السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة مربعة جديدة سهلة وبسيطة على شكل الزهرة لتكوين شال مستطيل أو مفرش سرير أو مفرش السفرة. أتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. وحدتنا النهاردة زي ما احنا شايفين وحدة مبتكرة وجديدة، طريقة عملها جديدة وشكلها كمان جميل جدا ومميز وجديد. هستخدم فيها لونين، وبيكونوا اللونين هما اللي معايا موجودين. لو بتعمليه مفرش بتعمليه من لونين، بيكون قلب الزهرة بلون وبقية المربع كله باللون التاني. واللون الاخير هو طبعا اللي ببتدي اشبك فيه في الوحدات المقابلة ليا، لان السطر الاخير هو اللي بشغله بشبك فيه في بقية الوحدات المربعة اللي حواليا. يعني زي ما احنا شايفين بستخدم لونين. هستخدم معاكم لونين بشكل افتح شوية، لكن انت بتستخدمي القطعة بتاعتك كلها، المفرش او الشال او اي حاجة انك تشغليها من مربعنا النهاردة، بتستخدمي لونين موحدين للمفرش كله او للقطع كلها اللي بتشغليها. بسم الله الرحمن الرحيم. هنشتغل بخيط صوف متوسط السمك مع ابرة رقم 3.5 ملم او 3.75. هبتدي اسيب مسافة من الخيط وابتدي اكون دائرة سحرية على 2 من الاصابع. هلف الخيط بالشكل ده وارجع تاني للامام، واجي الخيط عكس بعضه بشكل حرف الاكس وارجع تاني للخلف والف ايدي الناحية التانية. تكون عندي هنا حلقتين، بنزل تحت الحلقة الاولى وبسحب الحلقة التانية من تحتها والف ايدي واحدة واحدة خرج الخيط من على ايدي. بتأكد ان طرفين الخيط داخل الدائرة السحرية، طرف خيط البداية بحافظ عليه يقفل الدائرة في النهاية، اما طرف الخيط المتصل بالشلة ببتدي ارفعه على ايدي عشان اعرف اشتغل. ما اقدرش اشتغل داخل الدائرة السحرية قبل ما اقفلها ازاي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بيكون عندي الابرة حلقة بلف الخيط واخرج منها، وبعد كده هبتدي اشتغل داخل الدائرة السحرية. ابتدي اشتغل 8 غرزة حشو، ما بين كل غرزة وغرزة باخد 3 سلاسل مسافة. احنا كده طبعا السلسلة اللي انا قفلت بيها هعتبرها هي برضك ايه ارتفاع غرزة الحشو، يعني بتقوم معايا بدورين. الدور الاول قفلت لي الدائرة السحرية، والدور التاني هتكون ارتفاعها لغرزة الحشو. وابتدي ادخل اشتغل اول غرزة حشو، بيكون عندي على الابرة حلقة، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج. معانا كده على الابرة حلقتين، هلف الخيط واخرج منه. بعد كل غرزة حشو باخد 3 سلسلة مسافة. بسم الله، 1 2 3، وارجع تاني انزل اعمل حشو رقم 2، 3 سلسلة، 1 2 3، حشو رقم 3، 1 2 3، 4 حشو، 1 2 3 سلسلة، ورقم 5 من الحشو، 1 2 3، رقم 6 من الحشو، 1 2 3، 7، 1 2 3، عفوا بسم الله الرحمن الرحيم، رقم 8، 1 2 3 سلسلة. وهروح بقى لأول غرزة اشتغلتها بدخل، بس قبل ما بعمل كده، قبل ما بقفل بغرزة منزلقة، خيط البداية بشده كويس جدا، بقفل منتصف الدائرة ايه عندي هنا او مركز الدائرة. بعد ما خلاص قفلت الدائرة بروح لأول غرزة حشو اشتغلتها، بدخل فوق حرف الفي ليها واخلي معايا كمان على الابرة خيط البداية، وبقفل بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طيب السطر اللي جاي هيكون بقى هو السطر اللي بكون فيه الوردة بتاعتي كلها. هبتدي قبل ما امشي بمنزلقة لغاية السلاسل، اجيب اللون الجديد اقفله عقدة بداية، بلفه حلقة على الهواء وبدخل داخل الحلقة، اسحب الخيط واخرج منها، طرف الخيط بشده وبقفل عقدة البداية. هسحب الحلقة الجديدة من الحلقة الموجودة عندي على الابرة، اسحب كل اطراف الخيوط معايا في الخلف، هروح لغاية السلاسل التلاتة بمنزلقة، ومن نفس المكان اللي انا واقفة فيه فوق السلاسل التلاتة هبتدي ارتفع 7 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7. هبتدي اسيب 1 2 3 ورقم 4 هبتدي اشتغل فيها 7 غرزة عمود ب2 لفة. طيب ازاي بشتغل العمود ب2 لفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف 1 2، اصبح معايا 3 حلقات. هسيب 1 2 3 سلاسل واروح للسلسلة رقم 4،
برفع الحلقة الأمامية منها كده واروح منزلاها تحت الإبرة وارفع على الإبرة الحلقتين اللي في الخلف، يعني الحلقة الخلفية والمطب. أسحب الخيط وأخرج. معانا على الإبرة 4 حلقات، بلف الخيط وأخرج من حلقتين، اتبقوا 3. هلف الخيط وأخرج من حلقتين، اتبقوا 2. هلف الخيط وأخرج منه. أول عمود ب2 لفة في نفس الفراغ، هو بشتغل بقية ال7 كده. رقم 2، 3، 4، 5. كل ده في نفس الفراغ يا بنات. رقم 4، 6، 7. كده اشتغلت ال7 عمود واول ورقة وردة عندي. هنزل هسيب بقى ال3 سلاسل دول، 1 2 3 هسيبهم واروح لنفس المكان اللي كنت شغلة فيه حشو فوق ال3 سلاسل. ادخل اسحب الخيط واخرج منه، ومن الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلق. يبقى عندي كده اول ورقة زهرة اتكونت معي. همشي بمنزلقة لغاية ما اوصل السلاسل ال3 اللي بعدهم. خلي معايا طبعا في الخلف كل السلاسل كل الخيوط المختلفة اللي بخفيها معايا. هروح بقى اسيب الحشو واروح للسلاسل ال3 بمنزلقة وارجع اكرر 7 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7. هلف الخيط على الابرة مرتين واعد 1 2 3 اسيبهم، وفي رقم 4 ببتدي اسحب الحلقة الامامية كده خليها تحت الابرة وعندي على الابرة الحلقة الخلفية والمطب، واشتغل 7 عمود ب2 لفة في نفس الفراغ. 1 2 3 4 5 6 7. بعد ما خلصت ال7 بسيب بقية السلاسل اللي انا ما اشتغلتهاش 1 2 3 واروح لنفس المكان اللي انا كنت شابكة فيه بغرزة منزلقة، اعمل منزلقة تانية واشبك الشكل بتاعي كده. كده عملت ورقتين بمشي بمنزلقة لغاية السلاسل ال3 الجايين وارتفع 7 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7. وبكرر بنفس الطريقة لغاية ما اخلص ال8 ورقات من الوردة. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كده كونا عدد الورقات اللي في الوردة 1 2 3 4 5 6 7 8. بعد ما خلصت رقم 8 خلاص الخيط الاصفر بسيب منه 10 سنتي وابتدي اقصه بابرة التنظيف وانضفه في خلف الشغل. هبتدي بعد ما خلصت اخر ورقة في نفس المكان اللي انا ارتفعت منه 7 سلسلة بنزل وبشغل غرزة منزلقة. طيب محتاجة ان انا اوصل لاي ورقة عندي من فوق، فانت ممكن تقصي الخيط وتسيبي منه 10 سنتي وتنضفي، او تبتدي تمشي بمنزلقة لغاية ما نبتدي نطلع لأول الزهرة. همشي هنا على أول غرزة عندي من السلاسل بمنزلقة. 1 2 3 وعندي المكان اللي اشتغلت فيه 4 5 6. دي السلسلة رقم 7. طيب هبتدي امشي بمنزلقة الاول عمود اشتغلته تحت حرف الفي، ارتفع سلسلة وفي نفس الفراغ هشغل غرزة حشو. ادوت اول فراغ اشتغلته فوق اول عمود من ال7 اشتغلت غرزة حشو. هاخد 5 سلسلة. 1 2 3 4 5. هروح للورقة التانية وابتدي فوق اول عمود منها
العمود الاول اشتغل كلاستر من 2 عمود بلفة واحدة وارجع سلسلتين، وفي النص كلاستر ب2 عمود بس ب2 لفة، ارجع سلسلتين وكلاستر ب2 عمود بس بلفة واحدة. يعني كلاستر الاولانية هتكون بلفة عمود بلفة واحدة، الكلاستر اللي في النص هتكون عمود ب2 لفة، الكلاستر الاخيرة بتكون عمود بلفة واحدة. يلا نشوف هنعملهم مع بعض ازاي. علشان اكون غرزة كلاستر مكونة من 2 عمود، يعني بشتغل العمود لغاية نصه، بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة، بروح لاول عمود اشتغلته تحت حرف الفي، اسحب الخيط واخرج، معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيرة، ارجع الف الخيط وفي نفس الفراغ هو ادخل واسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقة الاخيرة. كده معايا الحلقتين بتوع العمودين اللي احنا اشتغلناهم لغاية نصهم. الحلقة الاساسية هلف خيط يعني 3، هلف خيط واخرج من 2، اتبقوا 2 هلف خيط واخرج منهم، سلسلتين مسافة 1 2، وفي نفس الفراغ اشتغل 2 عمود ب2 لفة بغرزة كلاستر، يعني داخل غرزة كلاستر. بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف بقى المرة دي 1 2، هدخل فراغي هو اسحب الخيط واخرج، معايا 4 حلقات، الف الخيط واخرج من 2، بقوا 3، الف الخيط واخرج من 2، اخر واحدة هخليها معايا على الابرة، هرجع الف الخيط مرتين وفي نفس الفراغ بدخل واسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين مرتين، بلف الخيط واخرج من حلقتين، واخلي الحلقة الاخيرة على الابرة. معاكي 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من 2، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم، سلسلتين، وفي نفس الفراغ هكون بقى غرزة كلاستر تانية بس من عمود يعني من 2 عمود بلفة واحدة زي الكلاستر الاولانية اللي عملناه بالشكل ده. زي ما احنا شايفين كده كونت زاوية. بعد كده 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، هروح للورقة اللي بعدها، في اول عمود اشتغلته بدخل اعمل غرزة حشو زي ما احنا شايفين اهو. بصوا ابتدي خلاص المربع يتكون معايا، 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، وابتدي اقرر اني اشتغل في الفراغ اللي جاي اللي هو طبعا اول عمود من الورقة اللي جاية كلاستر من 2 عمود بلفة واحدة، سلسلتين، كلاستر من 2 عمود ب2 لفة، سلسلتين، كلاستر من 2 عمود بلفة واحدة، وارجع 5 سلسلة حشو في الفراغ اللي بعده، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية المربع. هكمل السطر دوت وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وكده بيكون خلاص اتكون المربع معايا بعد ما كنا شغالين بطريقة الوردة العجيبة اللي تكوينها كله عجيب بس جميلة جدا في نفس الوقت. زي ما احنا شايفين كده بعد ما خلصت المربع في المرحلة اللي جاية ممكن اشتغل السطر الاخير ده باكتر من طريقة. ممكن يعني اقفله زي ما هنقفل مع بعض دلوقتي، وابتدي ارتفع سلسلة واشتغل على كل الغرز اللي بتقابلني غرزة حشو واحدة بما فيهم حتى غرز الكلاستر، لكن طبعا غرزة الكلاستر اللي في النص هشتغل فيها 3 حشو، وفي كل سطر وفي كل طبعا الغرز اللي تقابلني حشو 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 لغاية ما بوصل لغرزة الكلاستر اللي في النص بشتغل فيها 3 حشو، او غرزة نصف عمود او غرزة عمود بلفة. دي كده طريقة. وفي النهاية طبعا طريقة التشبيك اما تستخدمي الخيط والابرة او غرزة المنزلقة او غرزة الحشو طبعا بتكون بارزة من فوق زي ما انت حابة، تقدري تشتغلي بالطريقة دي او تشبكي بطريقة العمود اللي احنا طبعا لما بنشتغل العمود بسحب الحلقة بتاعته لفوق وبعد كده ببتدي اسحبها من العمود اللي قصاده في المربع التاني وهكذا واكمل شغلي. وطبعا كل طرق التشبيك موجودة عندنا على القناة، اكتر من 10 طرق للتشبيك، اتمنى طبعا ان اللي يحب يراجعها ان هي تنول اعجابكم، او بتشتغلي بالطريقة اللي هنشتغل بيها دلوقتي. يعني زي ما قلنا نقدر نشتغل بغرزة الحشو السطر الاخير او غرزة نصف عمود او غرزة العمود، او نشتغل بالطريقة اللي هنشوفها دلوقتي. بعد ما اشتغلت اخر 5 سلسلة هروح بقى لاول غرزة حشو اشتغلتها وبقفل فوقيها بغرزة منزلقة. محتاجة اشتغل من منتصف السلاسل، فاذا همشي على السلاسل كده 1 بمنزلقة، في الحلقة الخلفية من السلسلة 2، والسلسلة كمان رقم 3 بمشي عليها بمنزلقة، هرتفع سلسلة وفي نفس الفراغ هو هنزل واشغل غرزة حشو، وبيكون بداية سطري من المكان ده. ارجع اشتغل 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، وهروح فين بقى؟ هروح لمنتصف السلسلتين وانزل واشغل غرزة حشو، 5 سلسلة، 1 2 3 4 عفوا 5، هسيب غرزة الكلاستر اللي في النص واروح للسلسلتين التانيين ومن تحت بعمل غرزة حشو، 5 سلسلة، 1 2 3 4 5،
هعد بقى من السلاسل دي 1 2، وفي رقم 3 ابتدي اشبك بغرزة حشو. 1 2 3 4 5. بسيب طبعا الحشو، بسيب 1 2، وفي رقم 3 من السلاسل الخمسة بعمل غرزة حشو. وبعد كده 1 2 3 4 5، وهنزل من تحت السلسلتين بعمل حشو. طيب انا محتاجة خلاص بقى يا بنات ان انا ابتدي اشبك. بكمل بنفس الطريقة اللي احنا مشينا بيها دي لغاية ما بوصل لنهاية المربع بالنسبة للوحدة الاولى. اما بقية الوحدات لما باجي اشبكها في بعضها بعمل ايه؟ زي ما احنا شفنا. هبتدي بقى هنا فوق المكان دوت اللي في الكلاستر اللي في النص كنت بشتغل 5 سلسلة، لا مش هشتغل 5، هشتغل 1 2. وهاجي هنا هجيب الوحدة بتاعتي وشها اهو، هجيب ظهرها وخيطي اللي بشتغل فيه فوق الوحدتين، وباجي هنا من تحت الخمس سلاسل اللي في عند الوحدة اللي هي كلاستر اللي في المنتصف دي، اسحب الخيط واخرج من تحتها ومن تحت الحلقة اللي عندي بغرزة منزلق. ارجع ارتفع سلسلتين 1 2، واروح بقى لسلسلتين هنا واعمل غرزة حشو. تمام. كنت بشتغل 5 سلسلة، هشتغل 2 1 2، وهروح فين بقى دلوقتي؟ انا عندي هنا السلاسل اللي بعدهم اللي هي ال5. عندي هنا بعد ما اشتغلت 2 سلسلة هروح هنا عند السلسلة التالتة بعد 1 2، رقم 3 اسحب منزلقة من هنا ومن هنا، وارجع اكمل سلسلتين كمان 1 2، وانزل هنا بقى عند السلاسل 5 1 2 رقم 3 اعمل فيها غرزة حشو. سلسلتين بدل ما باخد 5 1 2، واروح للمربع اللي في الخلف بعد من السلاسل ال5 اللي ورا 1 2، وفي رقم 3 ادخل واسحب بغرزة منزلقة واكمل سلسلتين. يبقى احنا كده عندنا سلسلتين ومنزلقة، ادتني من فوق شكل السلسلة يبقى 3 و2 يبقوا 5. هروح بقى للسلاسل 5 1 2 ورقم 3 بعمل حشو. عفوا. سلسلتين هنروح هنا للسلاسل اللي في الخلف 1 2 ورقم 3 بنزل اسحب منها بغرزة منزلقة واكمل سلسلتين، واروح عند السلسلتين هنا اعمل حشو. هتقابلني طبعا مكان الزاوية سلسلتين، واروح بقى للمكان اللي في المنتصف هنا اعمل منزلقة سلسلتين، واروح للسلسلتين اعمل حشو. وبعد كده ببتدي اكمل بشكل طبيعي بقى 5 سلسلة 1 2 3 4 5. لو عندك وحدات تانية بتشبكي فيها بتكملي بنفس الطريقة اللي هنا، ما عندكيش بتكملي زي ما احنا ايه ماشيين بشكل ايه طبيعي. اكمل الغرزة بتاعتي من غير اي مشاكل. 5 سلسلة حشو 5 سلسلة حشو 5 سلسلة حشو لغاية ما بوصل لنهاية الشغل زي ما احنا شايفين. بتكون دي طريقة التشبيك للوحدات، طريقة جديدة. يعني هي كل الوحدة عامة المربع كله في تكوينه في شكله مميز وجديد، وحتى طريقة التشبيك بتاعته زي ما احنا شايفينها طريقة كانت جديدة وسهلة وبسيطة ومميزة. الا اذا كنت هتحبي، وهي تكون اسهل طبعا كمان، انك تشغلي على السطر الاخير كله بغرز الحشو، وبعد كده في النهاية بعد ما بتخلصي كل الوحدات بتاعتك بتبتدي تشبكي بغرزة المنزلقة او بالخيط والابرة. دي كانت فكرة الفيديو بتاعنا النهاردة، وبنكمل كل الوحدات بنفس الطريقة وبنفس طريقة التشبيك. اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس وصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.